صباح الخير يا جماعة، وازيكم وعاملين ايه؟ بمناسبة ظروف البلد وغلو الأسعار العالية جدا، جايب لكم النهاردة تليفون رائع جدا وسعره حلو قوي. هتعرفوه في آخر الحلقة دي، عشان كده تتابعوا الحلقة لغاية آخرها. التليفون اللي معانا النهاردة من شركة سامسونج، وهو سامسونج A04S. تليفون فعلا إمكانياته رائعة جدا. مش بس كده، كمان سعره قليل قوي قصاد الإمكانيات الجبارة اللي جاي بيها التليفون ده. مناسب جدا للفئة المتوسطة ودون المتوسطة، سهل جدا في التعامل معاه، بالذات على السوشيال ميديا ومنصات التواصل الاجتماعي. عشان كده يلا مع بعض نراجع التليفون الرخيص اللي معانا النهاردة من شركة سامسونج، وهو سامسونج A04S. خليكم معانا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم، اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. شركه سامسونج مصممه تنافس اعتى واقوى الشركات، سواء اوبو او سواء شاومي او سواء عامه الشركات الصينيه. بتقدم منتج النهارده سعره رخيص جدا، وهنعرف السعر ده في اخر الحلقه، مقابل امكانيات مش هنقول وحشه، ولكن هي متوسطه. واحنا بنراجعها هتحسوا فعلا ان الامكانيات متوسطه وجميله، وقصاد السعر اللي بتقدمه، خاصه في ظل غلو الاسعار داخل جمهوريه مصر العربيه والاقتصاد المتردي اللي موجود عندنا في مصر. التليفون فعلا امكانياته جميله، خاصه للناس اللي بتعمل حاجات جميله كده على التيك توك وعلى منصات التواصل الاجتماعي. تناسبهم، تليفون يناسبه، تليفون تقدر تجيبه هديه لابنك صغير، تليفون تقدر تهادي بيه. يعني في كل الامكانيات تليفون رائع يستاهل الثمن ده، او يمكن كمان يكون ثمنه اقل من الامكانيات اللي بيقدمها التليفون ده. التليفون اللي معانا النهارده هو سامسونج جالاكسي A04S. التليفون ده جاي بمواصفات جميله ورائعه قصاد السعر اللي بيقدمه التليفون، وفي نفس الوقت امكانيات تلاقي اعجاب الناس، خاصه لما اتطرح بره. التليفون فعلا كان جميل ورائع في ردة فعل الناس بالنسبه له. قبل ما نبتدي نستعرض التليفون مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتوا فعلوه عشان يوصل لكم كل جديد من عندنا. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركة جوميا، خشوا خدوا فكرة عنه، واذا في معدات عجبتكم اشتروها دعما للقناة. يلا نبتدي مع بعض نستعرض ونغوص في التليفون اللي معانا النهاردة، وهو سامسونج جالاكسي A04S. يلا بينا. التليفون أعلن عنه في 31 أغسطس 2022، ابتدى يطرح للبيع في آخر سبتمبر، اليومين دول. التليفون أبعاده 164.7 في 76.7 في 9.1 ملم. الوزن المقدر ليه هو 195 جرام. طبقة الحماية الأمامية طبعا ضعيفة، تبقى جوريلا جلاس 3. الفريم من البلاستيك والظهر من البلاستيك. التليفون بيدعم ان هو ياخد شريحتين اتصال من النوع النانو. التليفون الشاشة بتاعته بتيجي من نوع البي ال اس LCD. ريفريش ريت بتاعها 90 هرتز، والنتس بيوصل ل 400 نتس. مساحة الشاشة 6.5 انش بقوة استحواذ 80.7%. ريزولوشن الشاشة 720 في 1600 بكسل بقوة 270 بي بي اي او بكسل بير انش. طبقة الحماية زي ما احنا قلنا من نوع كورنينج جوريلا جلاس 3. التليفون بيجي باندرويد 12 مع الواجهة ال1 يو اي الكور 4. البروسيسور اللي بينزل مع التليفون هو من نوع الاكزونكس الاكزونس سامسونج 850، وده المعتمديه بتاعته 8 نانومتر. ده حاجه حلوه وكويسه طبعا. البروسيسور ده ثماني النواه زي ما احنا عارفين، اوكتا كور. الاربع انويه الاقوياء بقوه 2.0 جيجا هرتز كورتكس A55، والاربع انويه الموفره هم 2.0 جيجا هرتز كورتكس A55.
الجي بي يو وحدة رسوميات من نوع المالي جي 52. تليفون بياخد كروت ميموري لغايه 512 جيجا بايت، وبينزل بذاكره 32 جيجا بايت او 64 جيجا بايت او 128 جيجا بايت. نوع الذاكره من نوع الاي ام ام سي 5.1، وبينزل برامات لا اما 3 او 4 جيجا بايت رام، وده حسب اختيار حضراتكم مع الفيرجن اللي انتوا عايزينه. نيجي بالنسبه للكاميرات، 3 كاميرات في الظهر بشكل شيك وانيق. الكاميرا الرئيسيه الوايد دي 50 ميجا بكسل فتحه عدسه 1.8، بتدعم البي دي اي اف والاوتو فوكس. الكاميرا الماكرو بقوه 2 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4، والكاميرا الدبث او العزل 2 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4. الظهر مدعم مع الكاميرات ال اي دي فلاش، بيدعم تصوير بانوراما والاتش دي ار. الفيديو بيوصل تصوير الفيديو ل 1080 بكسل بفريمات 30 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للكاميرا السيلفي، فهي في المنتصف في الاعلى على شكل 7 بشكل انيق كده، الناس بتحب الشكل ده برضو. الكاميرا دي عريضه فتحه عدسه 2.2، دي عريضه بتدعم البي دي اف، والفيديو بيوصل تصوير الفيديو ل 1080 بفريمات 30 فريم بير سكند. اللاود سبيكر موجود بس للاسف مونو، وبيدعم تركيب جاك 3.5 لكن ما بيجيش سماعه في العلبه. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، واي فاي باحدث حاجه، البلوتوث فيرجن قديم شويه 5.0، الجي بي اس موجود ودول باند، الان اف سي موجود ودي غريبه، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. بالنسبه للبصمه، فهي البصمه جانبيه في زر الباور، ومدعم معاه كل السنسورز اللي موجوده. التليفون بيجي ببطاريه كبيره سعه 5000 ملي امبير، وبيجي معاه شاحن 20 واط. للاسف ما بيدعمش طبعا الشحن السريع ولا اي حاجه خالص. التليفون بينزل لك كده وخلاص وشكرا والسلام عليكم زي ما بيقولوا يعني. بينزل منه 4 الوان، الاسود والاخضر والابيض والكوبر او اللون كده نحاسي. والسعر المقدر ليه اللي اعلنوا عنه تقريبا كان 170 يورو، يعني بالمصري تقريبا مش هيعدي 3800 جنيه مصري. سعر رخيص جدا قصاد الامكانيات الجميله اللي نازل بيها التليفون ده في متناول يد، خاصه ان احنا بنتكلم يا جماعه في بلد السعر المفروض فيها او الحاجات بتغلى فيها بشكل بشع وسريع جدا. حتى الآن لم يتم الإعلان عن وقت نزوله مصر أو الشرق الأوسط، ولكن عند ورود أي أخبار أو معرفة أي أخبار هشيرها لحضراتكم عشان نعرف التليفون هينزل امتى بالظبط. خاصة ان التليفون فعلا لقى استحسان جامد جدا في العالم، والتليفون بينزل بشياكة وتصميم جميل جدا. اي نعم مش هنقول الجودة مش قوية، ولكن مناسب جدا على قد يعني 3800 جنيه يعني يا جماعة، ده المفروض ده يعني كده قبل الغلو كان ثمنه 1000 جنيه مثلا. آه، هنحاول نخاطب الشركة عشان تدينا تليفون نقدر نعمل له انبوكسنج وريفيو ان شاء الله باذن الله. لغايه ان احنا وصلنا لنهايه الحلقه، ما تنسوش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. لو سمحتم زر الجرس فعلوه عشان يجيلكم كل جديد. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا، هستأذن حضراتكم خشوا عليه وشوفوا المعدات لو عجبت حضراتكم، خصوصا ان هم عاملين اوفر على الموبايلز والاكسسوارز اليومين دول. ما تنسوش رأيكم مهم جدا في القناة عشان نقدر نعليها كمان وكمان، وتحت امركم في اي استفسارات انتوا عايزينها او اي موبايلات تحبوا اعمل لكم فيها ريفيو لو سمحتوا ابعتوا لنا، وان شاء الله باذن الله هنجهزها ونبعتها لحضراتكم بالريفيو بتاعها. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.